هذه ريم، وهي تحب الدراسة كثيراً، فتقضي يومها بين الكتب، تحفظ وتقرأ دون توقف، لكن من وقت لآخر تحب أن تأخذ استراحة، تبتعد عن الجدية وتبحث عن لحظات من المرح. الكلب بيضل كلب وما بيصير يدخل للبيت. بابا؟ تفتح التلفاز وتحضر الفشار لتستمتع بالمشاهد المضحكة مع عائلة نجومة. كمان عطلتيني؟ ايه دخيلك، شو الشي يخرب بيتك، ما فيك تقولي شي منيح؟ Camera rolling action. اي صح. يا لطيف شو هالصوت؟ يبعدك انتم ولا عذاب الصراحة. والله الفنان محمد عبده كتير مهضوم. شو زعلتي؟ عم بمزح معكي. وأنت كذلك لا تفوت الفرصة، اشترك في قناة نجومة فاميلي ليصلك كل جديد من الحلقات الكوميدية الممتعة. شوفي شوفي شو صار. ال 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 شو؟ يخرب بيتك الكرتونة.